بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هنحكي ونتكلم على موضوع مثير ومهم اللي هو الصفات والتفتيح وتبييض البشرة الدهنية والجافة السريعة. وهذه الصراحة بتعاني منه سيدات كتير والفتيات. ليش؟ عشان وبالذات اللي هم أصحاب البشرة الدهنية والجافة، وبالتالي بيأثر تأثير مباشر أو له تأثير مباشر على نوع من أنواع اللي هو بتكون داكنة، البشرة داكنة. فالنتيجة للصبغيات اللي بيستخدموها طبعا، ونتيجة للتعرض لأشعة الشمس، ونتيجة لاستخدام الكيماويات والكريمات والماسكات بشكل عام. فبالتالي في عندنا بعض اللي هو الوصفات الجميلة، منها اللي هو الطماطم لتفتيح البشرة الدهنية. مهمة جدا الطماطم. ثمرة بنهرس الطماطماية، بنهرسها، وبعدين بعد ما بنهرسها طماطم بس تكون مستوية، خدوا بالكم، بنهرسها كده بالخلاط وبنعمل ماسك على الوجه. وبنخلي الماسك تقريبا، بعدين بنخليه شويه كده، بعدين ساعتين ثلاثه اربعه، وبنشطفه بالميه، وبعدين كل ايش بالميه دافيه، وبعدين بنكرر هذه اللي هي الوصفه اللي هو في الاسبوع مره او مرتين. هذه بتدي نوع من انواع الرونقه والاشراقه للوجه، وهذه مهمه جدا. في شغله كمان انه ممكن نعمل نهرس البندوره او الطماطم اللي هي مستويه مع معلقتين زبادي، تمام، بتضربوها في الخلاط، وبعدين بتعمل ماسك على الوجه رائعه جدا. بتسيبيها لمده 20 دقيقه، وبعدين بتغسلي بالميه الفاتره وبتكرريها مرتين في الاسبوع. رائعه جدا جدا. في كمان وصفه كويسه عشان تفتيح البشره، اللي هي ايش؟ بتجيب قشر البرتقال، اللي هو المجفف، تمام، بتسحقيه او بتحطيه او بتعملي لخبطه مع ميه الورد، ماء الورد، وبتعملي له مزيج وبتحطيه على الوجه لمده ربع ساعه، وبعدين ايش عشان كماسك يعني، وبعدين بتغسليه كويس بالميه الدافيه. بتدي نوع من انواع اللي هو الاشراقه للوجه، وهذا مهم كثير. في وصفه الافوكادو والعسل. الافوكادو نفسه بتضرب الافوكادو بالخلاط وبتحط عليه العسل، وفي نفس الوقت ايش بتحطي ماسك للوجه لمده تقريبا اللي هو فتره معينه بسيطه، وبعدين ايش بتغسلي الوجه بايه؟ بالماء الفاتر، وبالتالي بتنشفيه كويس. هتستفيدي كويس جدا من هذه الوصفه، وصفه رائعه جدا. وبالذات الافوكادو وما يحتويه من فيتامينات، وبيحتوي من معادن، وبيحتوي من يعني من مفيد، من شغلات تستفيد منها البشره. حتى ما هو بتعالج انت في الحاله هذا الاكزيما، وبتعالج اللي هو حب الشباب، بتعالج الصدفيات، وبتعالجي اللي هو النشفان الوجه، وبتعالجي في نفس الوقت اللي هو ايش؟ الخشونه بتاعت الوجه. فبيطلع الوجه عنده رونقه، عنده اللي هو اشراقه، عنده كمان في نفسه بتغذى من الفيتامينات الموجوده في الافوكادو، وبتغذى كمان في ايه؟ بالعسل اللي بتحطيه. فهذا رائع جدا. فعندنا كمان في الكركم، الكركم في عندنا اللي ممكن تحط الكركم مع البرتقال. بتجيب عصير البرتقال، برضه هذه وصفه ثانيه، عصير البرتقال، وبعدين ايش بنضربه بايه؟ بالخلاط مع الكركم. والكركم زي ما احنا قلنا يعني مضاد للبكتيريا، مضاد للفطريات، مضاد للفيروسات. فجميل جدا. اللون تبعه لونه رائع جدا. فبدي كمان في نفس الوقت لون حلو جدا لبشرة الوجه، وفي نفس الوقت بيمنع كمان اللي هو نمو الشعر كمان في الوجه. فبتلاقي عندك اللي هو عندك إشراقة، وعندك جمال، وعندي روعة في الوجه بشكل عام من هذه الوصفات الجميلة. في عندك وصفة العسل لتبييض الوجه. العسل مع زيت اللوز. عسل مع ايه؟ عسل النحل مع زيت اللوز، وشويه عصير الليمون، تضربين في بعضهم. هدول رائعين جدا. بتعملين كماسك على الوجه وعلى البشره. سبيها ربع ساعه، بعدين اغسلي بالميه الدافيه، وشوفي ايش اللي هو شوف حياتك كيف جميله وكيف حلوه، وكيف بدت الاشراقه على وجهك. ويعني حقيقه هذه عباره عن وصفات ممتازه وموجوده في البيت ومش مكلفه اطلاقا، ولكن نتائجها رائعه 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 بالبحث العلمي وبالتجربه. شكرا لكم. كان معكم
دكتور موسى حلمي عمارة، اختصاص علم الأدوية والأعشاب والنباتات الطبية.